بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم. مباراة القمة السبت القادم الساعة 7 باستاد القاهرة في الجولة 15. الزمالك يحزم حقائبه ويذهب إلى الإسماعيلية للدخول في معسكر مغلق، تدريبات سرية بعيدا عن العيون ولمزيد من التركيز وبعيدا عن تأثر اللاعبين بأي مؤثرات خارجية. الزمالك راح النهاردة هيتدرب في ملعب هيئة قناة السويس، هيتدرب النهاردة وهيتدرب بكرة وهيتدرب يوم الجمعة، ويعود يوم الجمعة بالليل إن شاء الله يخش في يبيت في أحد الفنادق استعدادا للمباراة الهامة. حالة جميلة جدا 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 من جماهير الزمالك ورسائل إلى اللعيبة، فيديوهات بنشوفها كلها، شوف جمهور الزمالك العظيم بيعمل إيه، شوف بيحفز اللعيبة إزاي. مفيش جمهور زي جمهور نادي الزمالك، مفيش جمهور زي عاشق زي جمهور الزمالك، جمهور الزمالك العظيم، جمهور الزمالك اللي هو على السراء والضراء، جمهور الزمالك اللي في ظهر الفرقة دايما، جمهور الزمالك اللي بيتكاتف، جمهور الزمالك اللي بيحس أي إدارة، جمهور الزمالك اللي بيحرك الحجر. لازم اللعيبة يا جماعة تشوف كل الفيديوهات دي، وأعتقد إنها بتشوفها. يعني أتمنى إن الكابتن عبد الواحد السيد يجمع الفيديوهات دي ويعرضها على اللعيبة زي ما حصل قبل كده قبل السوبر الإفريقي. لازم لعيبة الزمالك تحس وتشوف الحملات المضادة. شوف الكابتن اللي بتاع الترند ده اللي طالع يقول لك ان البودلة هيفوزوا على لو الاهلي لعب بالبودلة هيفوزوا بسكور على نادي الزمالك. هيكون الرد قوي في الملعب. احنا مفيش فرق. ايه الفرق بينك وبين لعيبه الاهلي يعني؟ انت قادر تفوز بمزيد من التركيز، بمزيد من روح القتاليه. عندنا محمد عواد في حراسه المرمى، عندنا الونش، عندنا حسام عبد المجيد، عندنا عمر جابر، عندنا عبد الله السعيد، عندنا ناصر منسي، عندنا مصطفى شلبي، عندنا زيزو، عندنا سيف الجزيري، عندنا عماد دونجا، عندنا محمد السيد، عندنا بنتايج، عندنا احمد فتوح طبعا مش هيلعب طبعا عشان مصاب. لعيبه كتيره، لعيبه يعني عندنا لعيبه اسامي اللعيبه الجديده. احمد الكفالي اتمنى ان يكون له دور. اعتقد ان في مفاجاه، يعني اعتقد ان بيسيريو مركز قوي. بيسيريو مركز جدا وعامل مفاجاه، ربما يكون مفاجاه في التشكيل في الخطه. لكن الجفالي ممكن ياخد فرصته في هذه المباراة. صلاح الدين مصدق المغربي ممكن ياخد فرصته في هذه المباراة، ممكن يتوظف في مركز معين. الراجل مركز، الراجل محلل النادي الأهلي كويس، اتفرج على الماتشات اللي فاتت كويس. ابنه طبعا محلل أداء، تقارير، تركيز. سيبنا بقى من المشاكل دي والسمسار والقصص دي كلها مش وقته. كل شيء ليه وقته. لكن دلوقتي انا عاجبني رسالة جمهور الزمالك، رسالة للاعيبة الزمالك قبل القمة. رسالة مهمة جدا من الجمهور العظيم، الجمهور الواعي، الجمهور اللي فاهم. قاتل في الملعب، موت نفسك، فكر في الجمهور ده يا اخي. ده يعني يكفي بعد لما انت هتفوز، يكفي يعني اللقاء ما بينك وبين الجمهور بيبقى عامل ازاي، تشجيع الجمهور بيبقى عامل ازاي، تشجيع الجمهور ليك بيعمل ازاي، السوشيال ميديا بقى عامله ازاي. يعني انهي سعاده ولا بملايين الجنيهات. ما تنساش ان في منصات بتهد فيك، في منصات بتهد فيك وبرامج. ما وراش غير عبد الله السعيد هيمشي، زيزو مضى مش عارف فين، مش عارف خناقه مش عارف ايه، قصص ومواويل وحكايات. سيبنا من القصص دي كلها وخليك ورا الفريق. استمروا في الفيديوهات اللي بتعملوها دي، حاجه جميله جدا جدا جدا. وإن شاء الله بإذن الله كلنا نفرح، وكلنا ورا الفرقة، وكلنا بندعم الفرقة، وبنقول للعيبة شدوا حيلكم وفرحوا جمهوركم.